بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى أصحابه أجمعين، ثم أما بعد. السلام عليكم إخواني أخواتي أصدقائي صديقاتي، مرحبا بكم في فيديو جديد في الموديل ديال لا ميكرو ايكونومي. اليوم غادي نهضروا على لابروش كاردينال، بمعنى ليوتيليتي كاردينال في لي دو كا اللي عندنا لو كا ديسكري لي بيان انديفيزيبل ولو كا كونتيني دي بيان ديفيزيبل. هاد لوكا هذا ديال لي بيان انديفيزيبل كما قلت لكم انه عندنا لي بيان اللي ما كيتقسموش، مثلا السكر اولا اتاي الزيت الى اخره. او في لوكا كونتيني اللي غادي نهضروا على لا فونكسيون، يعني بان لي بيان ديفيزيبل يعني كيتقسموا لواحد الوحده اللي هي جد غير متناهيه. يمكن نقسموا اننا حتى نديرو كيلو و 0.5 غرام، ما عندناش مشكل، يعني هنا كنستعملوا لا ليميت. غادي نرجعوا لهنا وغادي ناخذوا هذا المثال هذا اللي عندنا هنا لا كونتيتي ديال اكس، بمعنى شنو هو المنتوج اللي شريناه. حنا نفترضوا ان هذا شرينا التفاح، يعني تفاحه، يعني عندنا التفاحه الاولى الثانيه الثالثه الرابعه الخامسه السادسه السابعه الثامنه. ناخذوا غير المثال ديال التفاح باش اننا نفهموا كيفاش كنخدموا في هاد ليوتيليتي توتال ليوتيليتي مارجينال. عندنا ليوتيليتي توتال ديال هاد لي بيان هادو. التفاحه الاولى عندها ليوتيليتي توتال 10، يعني غادي نزيد التفاحه الثانيه، يعني التفاحه الثانيه عندها ليوتيليتي 8، يعني غادي نزيدو على هذه، يعني ليوتيليتي توتال غتولي 18 الى اخره. كنلاحظوا اننا عندنا هنا من ليوتيليتي الاولى حتى ليوتيليتي 5 عندنا واحد لا كرواسونس ديال ليوتيليتي، يعني واحد تصاعد في ليوتيليتي. اللي كنوصلوا لينيتي اللي كان لا كونتيتي 6، لينيتي 6 و 7، يعني كنلقاو ليوتيليتي عندنا في واحد لا لين ستابل، يعني ما كتبدلش. او من 8 حتى 10 ديال هاد لا كونتيتي ديال هاد لو بيان اكس عندنا واحد لا ديمينيسيون. غادي نعرفوا كيفاش هادشي. قلت لكم غادي ناخذوا مثال ديال هاد التفاح، يعني ملي كناكل التفاحه الاولى تكون عندي ليوتيليتي هي 10، كنزيد كناكل التفاحه الثانيه كتولي عندي ليوتيليتي 18، يعني داكشي كامل اللي 6 في 18. ليوتيليتي ملي كنوصل ل3 كتولي عندي ليوتيليتي توتال عندي 24، يعني استعداد الاستفاده، يعني مازال كنستافد حتى 6. ملي كناكل 5 تفاحات كناكل 6، يعني كنزيد واحد ليوتيليتي، ولكن هاد ليوتيليتي هذا بحال قلتي المذاق ولا لديك المنفعه، هي المنفعه اللي كنستافد. يعني ملي كناكل التفاحه الاولى ماشي هي بحال الخمسه، يعني في الاولى كنكون محتاج للتفاح كنستافد اكثر، وفي الاخر في الخامسه كنكون انني لبيت الرغبه، لبيت الحاجه ديال هذا الاشتياق للتفاح، يعني ما بقيتش كنستافد. ملي كنوصل ل 8 6 7، يعني هنا ما بقيتش كنستافد، وليت صافي ما بقيتش كنستافد. ملي كنزيد عليها واحد التفاحه رقم 3 رقم 8، يعني كنتقيه. الا تقيت الا ما كتبقاش ليوتيليتي، يعني راه نقصت داك التقيه، راه كتخرج منها واحد ليوتيليتي واحده اخرى، يعني كتهبط كتنقص ليوتيليتي. زدت عليها 9 كنزيد كنتقيه اكثر، يعني كيخرج الى اخره. هذا غير مثال باش نفهموا كيفاش غنحسبوا ليوتيليتي مارجينال ديال هاد لي بيان. عندنا القاعده شنو كتقول؟ ليوتيليتي مارجينال ديال لو بيان اكس ايكال، يعني ليوتيليتي توتال ان moins l'utilité totale n moins 1 sur la quantité x moins x moins 1. هنا عندنا 10، يعني l'utilité totale هذه الصفر اللي قبل منها مزيان، يعني n. دابا غنهضروا على هذه، يعني l'utilité totale n هي 10 moins n moins 1 واحد ناقص 0 هي 0، عندنا 0 0. هنا x n x ديال هاد واحد، هذه لا كونتيتي الاولى غنقسم منها ان موان 1، يعني صفر، يعني واحد ناقص 0 غادي تعطينا 10. هاد 10 هذه هنا غادي تكون هادي سوليتي مارجينال دو بيان الاولى. غادي ندوزو لو بيان الثاني. لو بيان الثاني شنو عندنا؟ ليوتيليتي توتال ان هي 18، ليوتيليتي موان ان موان 1 هي 10، يعني لا كونتيتي اكس هي جوج ناقص اكس ديال ان موان 1 هي واحد، يعني كتعطينا 8 على واحد كتعطينا 8، يعني ليوتيليتي مارجينال هنا 8. وغادي نكملو هكا حتى
الاخير. بمعنى انه والى جينا لهنا نشوفوا هذا 10 زائد 8 كتساوي 18، يعني 24. غادي نديرو هنا 24 ناقص 18 على 3 ناقص 2 شحال غادي تعطينا؟ غادي تعطينا 6. 28 ناقص 24 غادي تعطينا 4. 30 2 غادي تعطينا هنا 1، غادي تعطينا 0، غادي تعطينا موان 1، غادي تعطينا موان 2، غادي تعطينا موان 4. هادشي اللي عندنا. الا جينا نشوفو 10 زائد 8 هي 18، 18 زائد 6 هي 24 الى اخره. بمعنى شنو كيقول؟ يعني لا توتاليتي يعني لونسومبل ديال ليتيليتي مارجينال ديال لو بيان اكس من ان ايكال واحد حتى ان عفوا اكس ايكال واحد حتى ان كتعطينا ليتيليتي توتال. هاد القاعده هي المجموع ديال لي زوتيليتي مارجينال كتعطينا ايتيليتي توتال. مثلا غادي نجيو ليتيليتي توتال 5، هاي ايتيليتي توتال 5 شحال غتعطينا؟ هي ايتيليتي مارجينال 1 زائد 2 زائد هذه زائد هذه زائد هذه تعطينا 3. هذا هو لونسومبل، يعني لونسومبل ديال لي زوتيليتي مارجينال كيعطينا ليتيليتي توتال. شنو كنلاحظوا هنا؟ كما قلت لكم انه التفاح ملي كناخذ رجع هنا، ملي كناخذ انا التفاحه الاولى يعني كنستافد منها اكثر، التفاحه الثانيه كتكون ماشي بحال الاولى يعني كنستافد اقل، التفاحه الثالثه ماشي بحال الاولى والثانيه يعني كنستافد اقل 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 حتى لهنا. ملي كنوصل لواحد ولا 6 ما كنبقاش نستافد شويه، ملي كنوصل ل7 ما بقيتش كنستافد، يعني بحال الا بحال صافي شبعت، يعني ديك الساعه انني ما كنبقاش نستافد. الا زدت عليها وحده غادي تقيا هي، يعني اللي تيليتي ما بقيتش كنستافد وانما وليت كنضرر، غادي نولي نضرر. ما بقيتش كنستافد وانما وليت دخلت في الضرر كنضرر، هنا يعني غتولي نيجاتيف. زدت عليها 9 كنضرر اكثر، زدت عليها زدت عليها ليميت 10 يعني غادي نضرر اكثر. هكا كنحسبوا ليوتيليتي مارجينال ديال لو بيان في لوكا ديسكري. لي بيان انديفيزيبل يعني ما كيتقسموش. هذا اكزومبل غير على واحد لو بيان اكس، يعني ممكن انه نديروها على بزاف ديال لي بيان يعني اكس ايكغيك زد ولا 4 5 6 بليزيور بيان، يعني كلشي كتخدم معاهم هاد القاعده هذه. هذا هو لوكا ديسكري. دابا غادي نهضروا على لوكا كونتينيو. دابا غادي نهضروا على لوكا كونتينيو ديال لوتيليتي. ملي كنهضروا على لا ديفيزيبيليتي دي بيان اي لا كونتينيوتي ديال لوتيليتي كنهضروا على لا فارياسيون. هادشي كيعني انه لا فارياسيون ديال لا كونتيتي اكس ولا لو بيان اكس يؤول الى الزيرو الى الصفر، بمعنى ليميت ديال لا فارياسيون ديال اكس تؤول الى الصفر ديالاش ديال لوتيليتي توتال بارابور اكس. يعني لوتيليتي توتال هي لا فونكسيون ديال لو بيان اكس ولا ايكغيك. الا كانوا عندنا بليزيور بيان يعني راه كنديروهم هكا عندنا 3 بيان. دابا حنا غادي نخدموا غير على الاكس. لوتيليتي توتال هي لا فونكسيون ديال لي لا فونكسيون اكس. مزيان. عندنا هنا لوتيليتي مارجينال قلنا هي الليميت ديال لا فارياسيون ديال اكس طونفير ا زيرو ديال لوتيليتي توتال بارابور ا اكس. بمعنى اخر المعنى ديال الاعداد هي لا ديريفي بروميير ديال لوتيليتي توتال. لا ديريفي بروميير ديال لوتيليتي توتال. لا ريبريزونطاسيون غرافيك ديال لوتيليتي توتال لوتيليتي مارجينال هي هكا. لوتيليتي توتال يعني كتكون عندنا لا كرواسونس حتى لواحد لو بوين اللي كتكون فيه ستابل، يعني من هنا لهنا، هنا لهنا كتكون ستابل وهنا كتكون لا كرواسونس، ومن هنا لهنا كتكون دي كرواسونس. وهذا هو لو بوين ديال ساسيتي، نقطة الشبع. ملي كنشبعين كتبقى لوتيليتي ستابل. بالنسبة للوتيليتي مارجينال حتى هي، ولكن هنا العكس ديال لوتيليتي توتال، انه كتكون عندنا لا ديكرواسونس، كتكونش عندنا لا كرواسونس. يعني من لو بوين، يعني من لا كونتيتي الاولى، لا كونتيتي الاولى حتى لا كونتيتي 6 كما شفنا ليكزيرسيس
السابق. غير كمثال بالنسبه لو كا ديسكري كانت عندنا لا ديكرواسونس حتى لو بوين 6. يعني لو بوين 6 اللي كانت فيه لوتيليتي توتال ستابل، هذه راه كانت كتساوي زيرو. هذه هنا كانت كتساوي زيرو. يعني لو بوين د ساسيتي لوتيليتي توتال يعني كيساوي لنا لوتيليتي مارجينال تيكالا زيرو. هنا ملي ولات لوتيليتي توتال هبطات هذه ولات نيجاتيف، يعني ولات في هذا المجال هذا اللي نيجاتيف. هنا كانت ناقص 4. يعني لا ريبريزونطاسيون في واحد الميبيان ديال لوتيليتي توتال لوتيليتي مارجينال هكا كيكون. يعني ملي كتكون عندنا هنا هذه كتوصل لو بلافون، يعني لوتيليتي توتال كتوصل واحد لو بلافون، يعني لو بوين د ساسيتي ديريكتومون لوتيليتي مارجينال كتساوي زيرو. هذه ملي كتكون هابطه هذه كتولي نيجاتيف، لوتيليتي مارجينال كتولي نيجاتيف. وفي هاد لي لوكا كونتيني هذا كيكونوا عندنا دي زيكزيرسيس كتكون فيهم مثلا لوتيليتي كيتيكال مثلا 2x زائد 3y مثلا، لو بيان x y، اولا كتكون عندنا لوتيليتي كتساوي x y، بمعنى انه كتكون عندنا فونكسيون وما كيكونوش عندنا بحال لوكا ديسكري كيكونوا عندنا دي شيفر. هذا هو لوكا ديسكري لوكا كونتيني ديال لابروش كاردينال. نتمنى انكم تكونوا استفدتوا. الفيديو المقبل غادي نديرو نشوفوا كيفاش كنحسبوا هاد لا لوتيليتي هذه مع واحد لو بودجي لي بيان اللي كيشري لو كونسوماتور. نتمنى انكم تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو هذا. ما تنساوش انكم تابوناو معنا في لاشين الا كنتي اول مره كتشوف الفيديو، وتبارطاجي مع صحابك باش كلشي يستافد معنا. وما تنساوش انكم تكومونطيو الا كانت قلت شي حاجه خطا او لا بغيتو نزيدو شي حاجه. مرحبا بكم، انا بنادم كنخطا. الا خطيت كتبوها في كومونتير وغادي نرجعو نصحوها في الفيديو المقبل ان شاء الله. كان هذا هو الدرس ديال اليوم. دمتم في رعايه الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.